الله على بركه الله. نبداو نشوفوا مكونات وطريقه التحضير ديال هاد المملحات. فبالنسبه للمكونات غادي نحتاج نص كاس ديال زيت الزيتون، تقدروا ديروه مخلط ما بين زيت الزيتون وزيت النباتيه، واحد العلبه ديال ياغورت طبيعي ولا ياغورت مسوس، معلقه كبيره ديال الموطارد، عندي هنا 250 غرام ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ، يعني هاد العلبه هذه كامله، 3 الحبات ديال الجبن، هنا عندي 2 بيضات بدرجه حراره المطبخ الحجم ديالهم متوسط، هنا عندي معلقه صغيره ديال الملحه، واحد راس معلقه صغيره ديال الابزار، وراس معلقه صغيره ديال الفلفل الحار ولا الشونيه الحاره، وهنا عندي دقيق حسب الخليط، واحد معلقه صغيره ديال الخميره كيماويه. فغادي نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. كنوضع ديك الزبده بدرجه حراره المطبخ، غادي نضيف عليها الجبن مثلثات، 3 ديال القطع ديال الجبن، وغادي نضيف عليهم الملحه والتوابل، ونضيف معلقه كبيره ديال الموطارد، وغادي نضيف واحد الفص ديال الثومه محكوكه، تقدروا تضيفوا الثوم بودره الا كانت عندكم، انا ما متوفراش عندي، اذا غادي نضيف واحد الفص ديال الثومه محكوكه. غادي نبدا ندمج هاد العناصر مع بعضياتهم مزيان. وبالنسبه اللي بغات تضيف واحد المكعب ديال كنور تقدر تضيفوا. نخلطوا هادشي كله مزيان. دابا غادي نضيف الزيت على هاد المكونات، ونبدا نضيف البيض، نضيف 2 بيضات، غنضيف البيضه الثانيه، كنخلط الكل مزيان. دابا غادي نضيف هاد الحب ديال ياغورت مسوس، ونخلطو حتى هو مع هاد العناصر. نبدا كنضيف الدقيق، فغادي نضيف الدقيق بالكيسان باش نعبرهم معكم. هذا الكاس الاول، كنضيف الكيسان معمرين بحال هذا الشكل هذا، 2 كيسان. دابا راني ضفت 4 ديال الكيسان ديال الدقيق ديال الفرص، غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الخميره كيماويه، فهذه هي الشكل ديال العجينه. من بعد ما جمعتها فالاشاره دخلت لي 7 ديال الكيسان ديال دقيق الفرص بالكاس ديال العنبه عبرتهم. غادي نحاول نقسم العجينه على 4 ديال الحصص هكا، يعني حاولوا انهم يكونوا متقادين. هذه هي العجينه من بعد ما قسمتها على 4 ديال الحصص. فبالنسبه للمنسمات اللي غادي نسمو بهم العجينه، فبالنسبه للجزء الاول فغادي نحتاج له، عندي شويه ديال المعدنوس مقطع رقيق، وشويه ديال الزيتون مقطع، وواحد نص حبه ديال الفلفله مقطعه، وواحد الفص ديال الثوم. فبالنسبه لهاد العناصر هادو غادي نجمعهم وغادي نميكسيهم مزيان عاد باش غادي نسم بهم العجينه، فغادي نحطهم جانبا حتى نميكسيهم. بالنسبه للجزء الثاني ديال العجين غادي نحتاج له واحد المعلقه كبيره ديال التحميره، وواحد المعلقه صغيره ديال الهريسه. فبالنسبه للهريسه اما تزيدوا اما تنقصوا على حسب الرغبه ديالكم. وغادي نضيف له واحد المعلقه صغيره ديال العسل. فبالنسبه للعسل من الافضل انكم تستعملوا العسل الحره، الا ما كانتش متوفره يعني كتستعملوا اي عسل عندكم. الجزء الثالث ديال العجين فغادي نضيف له معلقه كبيره ديال الخرقوم البلدي، وواحد 2 معالق كبار ديال الزبيب اللي رطبتهم في الماء وقطعتهم قطع صغيره على هذا الشكل هذا. الرابع ديال العجينه فغادي نكهو بشويه ديال الزعتر اللي غادي نحكو ما بين يديا، وشويه ديال الطون ديال الزيت. فغادي نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. فكناخذ الميكسور ونوضع فيه داك المعدنوس، وضفت عليه الفلفله، وغادي نضيف عليه داك الفص ديال الثوم اللي نكون قطعته، وشويه ديال الزيتون، وكنضيف واحد المعلقه صغيره ولا معلقه كبيره ديال الماء باش كنحركوا الميكسور. فهذا هو الخليط ديال المعدنوس والزيتون والفلفله الخضراء. من بعد ما طحنتهم مزيان، فالاشاره لا ما بغاش يطحن لكم هذا الخليط في الميكسور تقدروا تطحنوه في الخلاط الكهربائي في الغراف ديال الخلاط الكهربائي حتى تحصلوا على واحد الخليط بحال هكا يكون مطحون مزيان. دابا غادي نحطو جانبا ونبداو على بركه الله في تنسيم العجين. فبالنسبه للجزء الاول ديال العجينه فغادي نسمو بالطون وبالزعتر، غادي نضيف له شويه ديال الطون لهذا العجين،
ونضيف له الزعتر اللي غادي نكون حكيته غير ما بين يديا بحال هكا. فغادي نخلط هاد الطون مع الزعتر مع العجينه، وإلا احتاجينا الدقيق بطبيعه الحال حنا كنضيفو. فهذا هو الشكل ديال العجينه من بعد ما دخلت فيها الزعتر والثوم. دابا غادي نديرها في بلاستيكه ونخليها جانبا كترتاح. ودابا غادي ناخذ الجزء الثاني ديال العجينه، غادي نضيف له الخرقوم، غادي نسمو بالخرقوم والزبيب اللي كنكون رطبته في الماء، وغادي نبدا كنخلط حتى تلون لي العجينه وتندمج جميع العناصر مع هاد العجينه. فهذا هو الشكل ديال العجين بعد ما جمعتها. هانتوما كتشوفوا دخلت فيها داك الخرقوم والزبيب. دابا غادي نديرها في بلاستيكه مع اختها ونخليهم كيرتاحوا على ما نكمل التنسيم ديال العجينه اللي عندي. باش نسمو الجزء الثالث ديال العجين اللي غادي نسمو بالخليط اللي درناه ديال المعدنوس والفلفله والزيتون. فكتحاولوا انكم كتعصروا له داك الماء باش ما نضطروش اننا نزيدوا بزاف ديال الطحين العجينه. نخلطوه معاه مزيان، غندخلو فيه فهذه هي العجينه. من بعد ما ضفت لها المعدنوس والفلفله وداك الزيتون اللي طحنتهم حصلت على هذه العجينه، يعني جرات لي شويه، ضفت لها شويه ديال الدقيق. ودابا غادي نضيف واحد الكميه اخرى حتى نحصل على واحد العجينه اللي تكون متماسكه، يعني ما تكونش جاريه. نجمعها مزيان ونوضعها في البلاستيكه مع العجينه الاخرى اللي نسمتها. نخليوهم في الثلاجه من الاحسن، يعني نبقاو نديروهم فين ما نسمو شي جزء ديال العجين كنديروه في الثلاجه وكنخليوه على ما كنسمو الباقي ديال العجين الاخر. ودابا غادي نسمو الجزء الاخير ديال العجين اللي غنضيف له واحد المعلقه صغيره ديال العسل، وغادي نضيف له التحميره معلقه صغيره عامره مزيان ومعلقه ديال الهريسه. دابا غادي نخلط هاد الهريسه مع العجينه هي التحميره والعسل. بطبيعه الحال الا احتاجينا الدقيق كنزيدوه. كنخلط مزيان حتى كندخل هاد الشيء كله في العجين. فهذه هي العجينه اللي حصلت عليها من بعد ما ضفت لها الهريسه والتحميره والعسل. فبطبيعه الحال راني ضفت لها شويه ديال الدقيق، فغادي نحطها جانبا مع العجينه الاولى غنديرها في الثلاجه وندوزو على بركه الله نبداو نسرحوا العجين. غادي ناخذ الجزء الاولاني اللي درته بالزعتر بالثوم، غادي نديرو حريبلات بحال هكا. غادي نهزو ونوضعو في صفيحه الفرن كما كتشوفوا. غادي نحطو بحال هكا. فمن بعد ما شكلت الجزء الاول ديال العجينه درتو حريبلات على هذا الشكل هذا وستفتو. دابا غادي ندوز للجزء الثاني حتى هو غادي نديرو حريبلات هذا اللي بالخرقوم، يعني غادي نستمر بحال هكا. غندير الاجزاء د العجينه كلهم نديرهم حريبلات ونستفهم في اللاطه ديال الفرن. وهذا هو الشكل ديال العجينه من بعد ما درتها حريبلات. دابا غادي ندوز باش نكمل بقيه العجين اللي عندي، وغادي ندخلها للفرن. غادي نطيبها في واحد الفرن اللي يكون متوسط الحراره، ما غاديش نطيبوها بزاف، غنطيبوها نص طياب بحال غادي نطيبوا الفقاس، ومن بعد غادي نخرجوهم ونقطعوهم ان شاء الله باذن الله. هذا هو الشكل ديال المملحات من بعد ما خرجتهم من الفران، طيبتهم حتى شدوا راسهم مزيان.
من بعد ما طيبتهم وخرجتهم خليتهم بردوا شويه وجمعتهم في واحد اللاطه بحال هكا وغطيتهم بواحد المنديل مزيان وخليتهم يرتاحوا واحد الساعه ولا ساعتين. شحال ما خليتهم يرتاحوا مزيان لان كتكون فيهم الزبده، فاش كنخرجوهم من الفران كيكونوا هشاشين وفتيين، يعني الا قطعتوهم وما مازال سخانين غادي يتهرسوا لكم، فلذا خليهم يرتاحوا من الافضل. دابا غادي نحطهم جانبا وغادي نبداو على بركه الله في التقطاع ديال هاد الفقيقصات. فغادي ناخذ الفقاص ولا المملحات وغادي نقطعهم على شكل طولي بحال هكا ما كتشوفوا. وغادي ناخذ الفقيقصات ونستفوهم بحال هكا في واحد اللاطه ديال الفرن. فهاد النكهات ولا هاد التنسيمات اللي درناهم الصراحه رائعين، كنصحكم انكم تجربوهم. فغادي نستمر على هذا الشكل هذا، كنقطع الفقيقصات ديالي ولا القريشلات اللي بجميع النكهات ديالهم، كنقطعهم كاملين بهذا الشكل هذا. فهادو هما القريشلات من بعد ما كملت التقطاع ديالهم وستفتهم في الصفيحه ديال الفرن. دابا غادي ندوز باش ندخلهم الفران اللي يكون متوسط الحراره. كنحمروهم على الوجه ديالهم ومن بعد كنقلبوهم كنحمروهم على الجهه الاخرى. فحاولوا انكم ما تحمروهمش بزاف، يعني عطوهم واحد اللون غير ذهبي ولا غير تشمع اللون ديالهم بحال هذا الشكل هذا نتوما كتشوفوه هنايا. عاد يلا خرجت الصفيحه من الفران وهذا هو الشكل النهائي ديالهم بطبق تقديم.